السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نولى نبلغ هذا ال message باذن الله. قال الله عز وجل: ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. message البنات المسلمين اللي راكم تلبسوا لباس متبرج، تخرجوا متبرجات وكاع لباس العجب، عرض ازياء راه برا. ما خفتوش الله عز وجل؟ خفتوش اليوم تلاقون فيه الله عز وجل، يوم الحساب؟ ما درتوش قدر لوالديكم؟ ها سبحان الله، بواك يخرج كاع من الصباح هو يخدم باش يجي يجيب لك لقمة العيش، ويجيب لك يعطيك باش تروحي تشري لباس تستري به روحك وتقابلي به الناس برا، كي تروحي تقري ولا كي تخرجي ولا ها يطيح وينوض باش يعطيك، غير باش يقلتك باش تكوني انتيا à l'aise. هو معليش كنت تشوفي تقي لداخل لابس لباس مقطع، هو لابس لباس débardeur مقطع، كلشي مقطع، كلشي مبهدل. يشري خطره في 10 سنين يشري لباس هكا، يشري débardeur ولا كلشي عنده مقطع. روحوا جربوا نتوما اللي نقولها لكم، روحوا جربوا شوفوا والديكم، الا فئة قليله. وانتي تروحي تلبسي لباس متبرج وتخرجي به وطيحت له قدره. اقسم بالله خاطر بالك بوك ما يقدش يهضر، خاطر نتيا عزيزه عليه وكاع ما يقدش يهضر معاك، صاي ما يبغيش يغيدك، بصح امام الناس راه شغل يندل يندل، اقسم بالله. خاصة كي يكون مريح مع صحابه ولا تفوتي نتيا تفوتي بداك اللباس عاري، خاصة اذا كانوا جواري من تم لابسين لباس مستور، ولا عندك جوارينك ولا لابسين لباس مستور، هذوك اللي راهم مريحين مع باك بناتهم مستورين، ولا كي تقعدي تباني نتيا في نظرهم، كي تقعدي تباني ها. وزيد حاجة اخرى، الناس كي راها تشوف فيك، الناس والله ما تشوف فيك بديك الشوفه تاع بلي انت شابه، ولا يشوف فيك الشهوه، يشوف فيك واحد الشوفه تاع شهوه، صاي انت فاتت شهوه، صاي. والله اختي شوفي غير نصيحة اقسم بالله لوجه الله، ذكر فان ذكرى تنفع المؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا خير في قوم لا يتناصحون. حنا غير نصيحة لوجه الله، ستري روحك اختي، لبسي لباس محتشم، غدوه تقابلي به الله عز وجل. ديري قدر لوالديك، خاصة بوك ولا خوك ولا الام، ديري لهم قدر، ديري لهم قدر، خاصة حدا الناس وكاع. صاي اقسم بالله العلي العظيم، خاطر هذه اخرتها موت. مهما تعيشي في دي الدنيا اخرتها موت، ومهما تلبسي من لباس، تلبسي لباس مش عارف تركي ولا هندي، شباب مقطع مزير عريض، مهما كان اختي الاخلاق هي كلشي اقسم بالله. خاصة احنا الرجال، الرجال يبغوا بنت الله يبارك متربيه ومتخلقه، ما نحوسوش حنا على الزين. ومهما لبستي وكاع ما تبانيش شابه، والله في نظر الرجال ما تبانيش شابه. هذوك اللي يقول لك راكي شابه، والله لا يحشولك اختي، اقسم بالله لا يحشولك. هذوك يشوفوا فيك نظره تاع شهوة، هذاك صاير يشوف فيك انت فريسة. هذا ما كان يجي يقول لك بلي راكي شابه، والله لا يحشي لك، والله لا يحشي لك اختي. اللي يقول لك بلي راكي شابه والله لا يحشي لك. اللي يعطيك الصح اللي يقول لك اختي روحي ستري روحك، ديري خيمة، لبسي لباس عريض محتشم وكاع، باش تباني بنت فاميليا بنت اصل وكاع. مهما كنتي ديري في غلطات، كاع نديرو غلطات وكاع معاصي وكاع، بصح تباني لي بنت فاتت محتشمه وكاع. صاي وديريه لوجه الله، ديريه لوجه الله باش تدي به الاجر، وديريه سنه، صاي تبي به زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. هذا امر الله عز وجل وامر من الله الرسول صلى الله عليه وسلم. وديريه باش تفرحي والديك ثاني، باش تكوني ثاني طلعي لهم قدرهم وكاع امام الناس. و message بغينا نوصلوه، نسأل الله العفو والعافية والهداية لنا أجمعين، ودمتم في رعاية الله. سلام.